السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى بقناة مطبخي من هولندا. اليوم غادي نوجدو جميع واحد الكيك بنكهة وكأمة الحامض. كيجي لذيذ هشيش ومنعش وفي نفس الوقت اقتصادي ماشي مكلف، والمقادير نتاعو موجودة تقريبا في كل بيت. بسم الله على بركة الله غادي نبداو نوجدو في الوصفة نتاعنا. وصفتنا كتكون من جوج نتاع المراحل. المرحله الاولى غادي نوجدوا الكيك، والمرحله الثانيه غادي نوجدوا الكريمه نتاع الحامض. بسم الله على بركه الله. عندنا جوج ديال البيضات، جوج حبات بيض على درجه حراره الغرفه او المطبخ. كنطابوهم، انا استعملت هنايا الطابق الكهربائي، وبامكانكم باش تستعملوا غير الطابق اليدوي. حتى هو ملي كيكون البيض اصلا على درجه حراره المطبخ كيطلع بالزعبه، ما كيشدش الوقت بزاف، ما كيعذبناش. كندير واحد الكاس نتاع الزيت، يعني نفس القياس الكيسان او زلافه او اي حاجه كتستعملوها كمقياس هي اللي غادي تستعملوا بها المقادير كامله. درت كاس عامر نتاع الزيت، كنضيف كذلك واحد الكاس نتاع السكر سنيده كنحاول نديرها بالتدريج باش ما ينزليش هذاك البيض اللي سبق لي وطابته. انا مطابه يعني مستعمله الضرب الكهربائي على الدرجه الثالثه، يعني كيكون عالي شي شويه في الطابق نتاعو. عندي الفاني، جوج نتاع لي ساشي نتاع الفاني، السكر الفاني. الا ما كانش عندنا كنديروا واحد المعلقه صغيره من الفاني السائله، حتى هي كتقضي، يعني كنقضيو بها كتقضي الغرض، بمعنى يعني حتى هي كتنسم لنا هذا الكيك هذا بواحد نسمه الفاني. عندي الحليب كذلك بدرجه حراره المطبخ، واحد الكاس ديال الحليب نفس القياس نتاع الكاس اللي استعملته للسكر والزيت. كنضيف حتى هو بالتدريج باش ما ينزليش هذاك الخليط. الا ما كانش عندكم الحليب ولا بغيتوا تستغناو عليه، بامكانكم باش تستعملوا يوغورت حتى هو بمذاق الفاني، او لا يكون ناتشورال طبيعي، حتى هو كيجي زوين في هذه الوصفه هذه، في هذا الكيك هذا. صافي كنطابهم مزيان حتى كينسجموا العناصر كلهم مع بعضياتهم. دابا غادي نستعمل الضرب اليدوي. عندي القشره نتاع حامضه محكوكه، كنسم بها هذا الكيك. كيف ما قلنا يعني الكيك هو بنكهه السيتون، بنكهه الحامض، وغادي نزينوه بواحد الكريمه تاع الحامض اللي غادي نصاوبوها من بعد. كنستعمل غير الضرب اليدوي. دابا غادي يجي وقت الطحين استعملت جوج الكيسان ونص نتاع الدقيق نتاع الطحين، ولكن هذاك الشيء كيتوقف على كميه، على نوعيه الطحين والسرعه نتاعو في الامتصاص. بامكاننا باش نديرو غير جوج تاع الكيسان، يعني نفس القياس نفس العباء نتاع الكيسان اللي استعملناهم في الزيت والطحين الزيت عفوا والسكر والحليب، جوج كيسان حتى لجوج كيسان ونص. انا هنا في هذه الكيكه هذه يعني خدات لي جوج كيسان ونص. طيب بطبيعه الحال ضروري ما كيكون الطحين مغربل باش كنتفاداو هذوك الفرق، هذوك الكويرات، يعني ما كيبقى منها، ما كيبقاش مكور، ومنها باش كيجي باش كيجينا حتى الكيك كيجي خفيف ومهوي. كنستعمل غير الطراب اليدوي كيف قلت لكم في هذه المرحله هذه باش ما ينزليش هذاك الخليط نتاع البيض. صافي كنحاول باش نحرك العناصر كلها مزيان حتى كتنسجم. باقي خاصني انا شي شويه نتاع الطحين مطلوقه، الكيكه مطلوقه مازال مطلوقه. واذا طيبتها في هذا القوام هذا غادي تنزل لي من بعد ما كنجبدها من الفران. ضفت تقريبا واحد نص كاس نتاع الطحين، وغادي نشوف واش غادي نزيد او لا. طبيعه الحال حتى هذاك نص كاس كنضيفو بالتدريج. كنحاولوا دائما باش نحركوا العجينه نتاع الكيك في نفس الاتجاه. كيف كتشوفوا هي عندي ما كتقطعش، يعني شاده راسها، هو هذا القوام المطلوب. ضفت الخميره الكيميائيه او الخميره نتاع الحلوى، 7 حتى 8 غرام، يعني نص ساشي. انا عندي هذاك الساشي فيه 15 ولا 16 غرام. واحد شيشه ديال الملح ما نساوهاش، هو هذا القوام المطلوب في الكيك. واحد المعلقه كبيره ديال الخل اللي كتساعد هذا الكيك باش كيجي لداخل ما ناشفش، كيجي مندي
وكيجي مفشفش دائما. يعني الا رجعتوا للوصفات نتاع الكيك اللي عندي في القناه، يعني هذه المعلقه نتاع الخل انا ما كنستغناش عليها في جميع الوصفات نتاع الكيك. صافي كنزيد كنحاك كنهويه شي شويه باش العناصر ينسجموا كاملين مع بعضياتهم. كندير واحد شويه نتاع اللوز افيلي او لا هذوك رقائق اللوز، وهذه مساله اختياريه. انا هذاك اللوز اللي باقي غادي نغلف به غادي نغلف به هذاك المول ديال الكيك قبل ما غادي نخوي فيه العجينه نتاع الكيك نتاعي. هو هذا بعد ما دهنته بالزبده كيف كتشوفوا هذوك رقائق اللوز اللي خليتهم كتغلفهم به باش كتجيني الكيكه كتجي شي شويه مزركشه. وهذه حتى هي مساله اختياريه، ضروري من الطحين باش ما يلصقليش فيها، باش ما يلصقليش الكيك. بعد ما كنخرجوا من الفران كنحاول باش نوزعهم على هذاك المول كامل. صافي كنخوي الكيك نتاعي وكندخلو لواحد الفرن سخون على 170 درجه لمده نتاع 45 دقيقه. بطبيعه الحال قبل ما كنجبدو الكيك كنثقبوه بواحد العود، واحد الكيودون او لا اي عود عندنا، وكنشوفوا الا خرجنا داك العود باقي مدي كنزيدوا له واحد 5 دقائق. اما لا كان ناشف كنجبدوه وكنخليوه حتى كيشد راسو. غادي نبداو دابا نصاوبوا الكريمه نتاع الحامض. درت واحد البيضه كنطربها مزيان في واحد الكاسرونه او لا طنجره او لا اي حاجه اللي غادي نحطوها من بعد على النار باش غادي تغلي. كندير واحد الساشي نتاع الفاني كنحركها معاه باش ما تعطينيش، باش كيحيد هذيك الزفوره نتاع البيض. كندير واحد الكاس نتاع سنيده كنخلطوه مع هذيك البيضه وهذيك الفاني. بامكاننا باش نعوضوا سنيده بالسكر كلاصي حتى هو كيجي زوين في هذه الكريمه وكتجي ملصقتها. انا ما عنديش سكر كلاصي داكشي علاش درت سنيده. صافي كنحركوهم مزيان حتى كينسجموا مع هاد العناصر كاملين مع بعضياتهم. كنضيف الحامض، عندي 3 ديال الحامضات معصورين. صافي كنعاود نحركهم. كندير واحد 2 معالق نتاع لا كريم باتيسيير. بامكاني باش نعوضوا بالمايزينا، واحد المعلقه ونص نتاع المايزينا او لا واحد المعلقه ونص نتاع الطحين، داكشي على حسب اللي موجود عندكم. صافي كنحركهم كاملين مزيان حتى كتذوب هذيك سنيده، وكنخليهم جانبا حتى كنجبد الكيك ملي كيكون طاب الكيك وكنجبدو من الفران وكيبرد. عاد كندير هاد الكريمه طيب، كنديرها على واحد النار معتدله وصافي. وكنستمر في التحريك، ضروري ما كنقابلها في التحريك باش ما كتلصقليش لتحت حيت فيها بيضه. يعني تقريبا بحال الطريقه نتاع لا كريم باتيسيير، يعني غير انه احنا دايرينها بالنكهه نتاع السيترون. القوام نتوما اللي كتحدوه بعد ما كتغلي، ضروري هي اصلا ما غتغلي. بعد ما كتغلي يعني الا تقدروا تخليوها واحد دقيقه ونص الماكسيموم، واحد 2 دقائق. ولكن القوام واش تكون ثقيله ولا خفيفه هذاك الشيء كيبقى على حسب الذوق نتاعكم. انا بغيتها تكون يعني معتدله، ما ثقيله بزاف ما خفيفه. هو هذا القوام المطلوب كيف كتشوفوا. كنديروا لها دابا واحد المعلقه نتاع الزبده. انا هذاك المقطع يعني ما تقطع لي ما لقيتوش او لا ما تصورش كاع. بعد ما دات الكيكه، بعد ما بدات الكيكه كنقلبوها في واحد الطبسي او لا في واحد فين غادي نقدموها. كنخويو هذيك الكريمه نتاع الحامض. مساله التزيين كتبقى اختياريه، بامكانكم باش تزينوها بداك الشيء اللي عندكم او لا كتستغناو على التزيين. هي اصلا يعني اهم زينه اصلا كيف كنقولوا. انا استعملت هنايا فوبي كونفي كان عندي في الدار، واستعملت كان عندي شي شويه نتاع البيستاش مطحون من واحد الوصفه وحده اخرى، حتى هو زينته بها، منها على حسب اللون ومنها كيتواتى مع المذاق نتاع هاد المكونات نتاع هاد الكيكه. هذه الوصفه نتاعنا لهذا اليوم. الى عجبتكم الوصفه ديروا لايك، ديروا ابوني الى باقي ما درتوهاش، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. شكرا لكم والسلام عليكم.